لو اي حد لا قدر الله موجود في الامارات وعربيته اتضررت من الامطار، يعمل إيه الخطوات اللي لازم يعملها؟ الامارات اليوم نزلت النهارده الخطوات وانا نزلتها لكم في الستوري. بتنزل تطبيق شرطة دبي، بتروح على الخدمات، تختار طلب شهادة، بعد كده تختار شهادة لمن يهمه الأمر، وبعد كده بتحدد الكوارث الطبيعية، بعد كده بتتبع بقية الخطوات بقى مع التأمين أو أيا كان. ربنا يسترها على الجميع ومحدش يحصل له حاجة إن شاء الله.